عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بلاتي، عرفتي شحال من نهار ما صورتش معاك؟ كان عندي ال PC لا خرجت لحت لكم فيديو. بلاتي يا صاحبي. الو الو، انا بدي. صافي، المهم بنات، البارح خرجنا ال market صراحة بالعشيه. يا ربي، هانا خويا. bye bye. صافي صافي. انا بدي. يا ربي السلامه. صافي، البارح خرجنا ال market انا ونسرين والدراري، مشينا تقدينا، خدينا داكشي ديال تاكوس. ما لقيناش صراحة الخبز الكبير ديال تاكوس، لقينا الصغيور، فخديت هذاك ديال النخاله، ديال النخاله، النخاله ولا الطحين الكحل. انا انا بدي. وبلاتي، خليوني نهضر. مشينا خدينا نيت الخبز وخدينا الدجاج وخدينا فرماج والصوص وداكشي باش نديرو تاكوس. يا بسوسن، الدراري كانوا باغيين تاكوس، فقلنا غادي نديرو ان شاء الله تاكوس دابا مجموعين، نطيبو تاكوس نديروه في الدار. كمان. غنمشيو نجيبو الماكينه، حيت الماكينة ديال تاكوس ديال ماما خسرت ليها واقيلا. غنمشيو نجيبوها من عند مرات خويا، ديال ماما خسرات. ايوا صافي، غنديرو تاكوس مجموعين. البارح مشينا، عرفتي شنو مشينا كلينا؟ ميلفاي والرايب. ناري يا اختي، مرة مرة كنمشي ناكلهم انا، راه صافي كيساليو معايا ميلفاي والرايب، ناري. كيما. Yeter، çıkmayın bak. عرفتي ميلفاي والرايب، اي يا سلام، عرفتي شي حاجة الخيال الخيال. مشينا نيت خرجنا، مشينا لواحد المقشاده كاينه الفوق، كلينا ميلفاي، انا كليت ميلفاي والرايب وما كلاو الرايب ومع كيكة la crème ولا ما نعرف. صافي، ومن بعد زدنا الكازيون، هذا واحد ال market داير بحال بيم، ما عرفت راه كاين ولا في المغرب وقيلا كامل، والله ما عرفت. المهم هنايا كاين، قال لك راه ولا موجود دابا هاد كازيون، داير بحال بيم تا هو، زوين صراحه، market زوين فيه ما يتشاف، واخا صغيورين، كيديروا ماركيتات صغيورين صراحه. المهم مشينا تقدينا منه، واخا ما كانش فيه بزاف ديال الحوايج، كانوا ناقصين. بعدا كتلقاي فيه بعدا داكشي الموتزاريلا والكاشير وداكشي، كتلقاي فيه داكشي بالانواع، يعني كتلقاي الاختيار كثير. حتى هنا عند الهريس الصراحة راه كتلقاي الاختيار. ايوا صافي، المهم غنهبطوا ان شاء الله نديرو تاكوس، واجي ديروا معنا تاكوس نتوما. الدنيا حلوة واحنا سنين بنعيشها، واحنا يا ناس عاشقين، ننسى اللي فاتنا ونعيش حياتنا، الحب متوعدين. انسى انسى اللي راح، على طول على طول. ابي. والله مزيان ملي تكوني حمقى ويكونوا ولادك تما حماق منك. السلام عليكم، أرجو سلام. يلا كيفاش هادي danser؟ الدنيا حلوة وأحلى، الدنيا حلوة وأحلى سنين بنعيشها، واحنا يا ناس عاشقين. سلام قومي شفتي. واش راه حيدنا لي ليكم البنات؟ قلت لكم ملي كنتسنى الفرصة باش نحبس الخدمة وزعما نكون هذا، حيت انا فاش حبست الخدمة حبست حتى 5 ايام وجينا يعني من بعدنا، فقلت نيت ملي جينا نحيدوا لي، راه حيدت لي، حيدنا لي les couches، واخا باقي كيزاق علينا في الليل. أبي بدي. تننن تننن تننن. تشطحوا على الشافي نتوما، تشطحوا مخير على الشافي. غنوريكم نسرين كطوي حوايجها في الدار الاخرى. غنوريكم عندي دار خويا اللي مقدم معنا، قلت لكم دابا حنا لتحت من هنا. بلاتي، راهي نسرين تما، هاي نسرين تما. دابا دارنا حنا تحت، هذا فين واقفين حنا، يعني en face كنشوفوا دار خويا، كنشوفوها من هنا en face لينا. هاد الشرجم وهاد الشرجم، بالله هاد الشرجم وهاد الشرجم وهذاك الشرجم، هذوك الثلاثه، هذوك الثلاثه. شت، ما تغوتش يا صاحبي. ايوا صافي، هذا ما كاين. يلا نهبطو اختي نديرو طاكوس، هيا ناري. يلا نسرين ما كتبانش. غندير البصله. خبز وهذا زيت قليت منه شويه، عندي sauce algérienne، عندي فرماج شيدر وفرماج ساندويتش، هادو غنديرهم بجوج. دات الفرماج، فرماج الشيدر. البنات طيبتهم غير في المقله، الماكينة ما طيباتهمش ليا زوين. شوفوا شفتوا كيفاش جا، شفتوا كيفاش جا، جا بنين، جا بنين. المهم الشكل راه بنين. جاو بحال هكا، درناهم بهذا الخبز هذا. راه كيبان تحرقوا، راه مع الكاميرا كيبانوا تحرقوا، راه ما محروقينش. ها نتوما هادو شفتوا، شفتوا جا الصراحة بخير. جينا الجوع في نص الليل وزومودين على تاكوس. خدينا تاكوس وهابطين نجيبو، هبطتني سنين قبل مني وانا هابطة انا وكيفاش بشوية. خدينا تاكوس يجيبو لينا حتى للدار. عرفتي غايجينا كاس، حنا دوموندينا عليه راه ساعة دابا باقي اختي بالنوبه بالنوبه مع الليل. عرفتي غيجي عندنا كاس ورز كان ما فراسوش فيه الموت ديال الجوع، كيقول لي فيه جوع فيه جوع فيه جوع، غضبان مني ما كيهضرش معايا حيت فيه جوع وكيتسطع على شي حاجة سميتها طاكوش كيموت عليها. دابا ما فراسوش نصدمو غنقول ليه انا جبت الطاكوس. اجي بنات حنا خدينا، انا نوريه، ها هو خدينا الطاكوس. بلاتي دايرين فيه السميدات، دايرين فيه السميدات، نديرو لهم اشارة. ها هو خدينا الطاكوس، غنشوفو الرزق على ردة الفعل ديالها. يلا باكوردا. Evet. Yay! Tacos Claudia. Taco. ver ver ver. يلا سير ناكلو يا اختي، فينا الهيمري الحلو يا بسم الله. تاكوس كيديروه زوين الصراحة. Anne aç. Büyük değil mi? Anne aç. Şş, bekle açacağım. Ben aç. بنين ياك بنين. قولي رزقر كملوا باقي انا كاع ما بديت. حبيباتي مشيت صابت فراتي، شتو حيدتهم. ودي اول مرة صراحة كنصب ضفر هنا في المغرب وعجباتني. صاوبوا لي واحد البنات افريقيات فني ما كيبانوش في الكاميرا مزيان، صوبتهم لي simple. انا اصلا كيعجبني ال simple وصوبتهم لي زوينين الصراحة، خدمتها عجباتني. انا في الاول تخلعت، صحاب لي زعما قلت انا غدير ليا شي ما عجبنيش في الاول داكشي، قلت لهادو ما واقيلا ما تيعرفوش تيتعلموا فيا. الساعة في الاخر صدماتني النتيجة، عجباتني صافي. المهم صوبت فراتي، حيدت عليا الاخرين، وهادو قصارين اصلا وخفافين وظرافين احسن من الاخرين. ايوا صافي. ومن بعد زدنا في الطريق، خدينا شي لعيبات ديك زعزع، خدينا زعزع. دابا زعزع راه دايرة بوم اختي في المغرب، راه كلشي عارفه من شحال هادي، ولكن انا بالنسبة لي يلاه انا عرفتها. هاد داك الرايب مع الفواكه اللي جاب الصراحة راه صحي الصراحة، هو راه مخير بالنسبة اللي كيدير الريجيم، يبقى ياكلوه وما يتغدى ما والو، ما يبقى ياكل حتى حاجة، يعني يبقى يضربو مثلا هو هكاك قبل مع ديك 6 الضربي، والله الا مخير احسن اصلا، صحي كيعطيك les vitamines، كيعطيك الطاقة وكيعطيك كلشي في نفس الوقت، واكله شي حاجة صحية وفي نفس الوقت ما يعني كيشبعك، كيشد لك الشبع. يعني انا ما كناكلو الصراحة، ما خديتوش انايا، غير كناخذو كيعجبني سرين بزاف كناخذو، خديتو دابا للدار فاش كنا جايين. انا ما عمرني مازال ما دقتوش، ان شاء الله دقت غير سميتو، دقت غير ضيق دوقه زعما، عمرني كليتو زعما، عمرني كليت منه. ولكن صراحة فكرة زوينة الصراحة داروها. انا باش كيعجبني هنايا المغرب صراحة، تاكل تشرب باقل تكلفة، وتاكل وتشرب بخير زعما، اي حاجة احتاجيتيها دابا ولا متوفر كلشي، ما بقيتيش كاع كتحتاج انك تنوض وتصاوب. هذا كتشوفي المالية ديالها ملي كتشريها، ماليتها اصلا كتخرج قل من انك تجي وتصاوبيها وتبقى تمرمد عليها هادشي. يعني ولا دابا ولا كلشي العكز، بحال دابا داك الرغايف والمسمان والبغرير وهذا، عرفتي كتمرمدي عليه في المقله، ها البوطه، ها الزيت، ها المقادير، ها خلطها بسين، سيري كتجيبيه شي هدا من الزنقة مصاوب مقاد شي هدا، كيطلع لك 10 ريال البغريره مخير، 10 ريال البغريره تعمر لك، تجيبي منها 10 دراهم ولا 15 درهم تعمر لك تبصيل مدقدق، كاع ما تمرمدي ما ديري والو. ولكن يعني كاين اللي كيعجبو يصاوب في الدار، انا الصراحة من النوع اللي كيعجبني نصاوب في الدار، ولكن الصراحة دابا انا هكا في المغرب ولفت هاد القضية، عجباتني الصراحة، جاتني مخيرة. يعني قلت كنت انا زعما نكون عايشه في المغرب نمشي مثلا، كان واحد المرة كتصاوب زوين صراحة، كنا كناخذو من عندها، هي نيت اللي شفتو معنا في الكاسكروت اللي وريتكم في هذا الفيديو، نيت. يعني ديك المرة بحال كنت ساكنة هنا، باش نقول لها دير لي stock نديرو في الفريكو، نبقى نجبد فين ما يجيني شي واحد على غفلة نبقى نجبد ونحط هنا. المشكل عرفتي دابا ولاو على شي هضره، فين ما تدوري تلقاو هكا العيالات جالسين في الارض وحاطين طبيلاتهم وحاطين بغريرهم وخامرهم وداكشي حدا بعضياتهم على الجهد على الجهد، يعني في الزنقة هكا ما انتشروا. الصراحة هذه خدمة زوينه، وفي نفس الوقت يعني بالنسبة خصوصا اللي خدامه، يعني بالخصوص اللي خدامه مسكينه ما كتقدرش دير شحال من حاجه، والله حتى مخيره، ما كاين يهز stocker يجي عندك شي واحد جبدي. وهنا المشكل اللي عندنا هنا ما كاينش عندنا المخبزات بزاف، يعني في هذه المنطقة اللي ساكنين دابا الدار ما حداناش المخبزات وداكشي. يعني فاش كتبغي مثلا يجيك شي واحد على غفلة ما عندك ما تحطي ليه، ما عندك ما تجيبي تمشي تحطي، وهذا خصك ضروري تضربي واحد الطريق تجرجيره باش تجيبي داكشي. علاش زعما هنايا بحال هاد المناطق اللي كتكوني هكا ضروري بحال دابا تشري هادشي وديري في الفريكو، يجيك شي واحد يجيب تسخني وتحطيه. ايوا صافي البنات العزيزات الكريمات الحبيبات، البنات والشباب اللي كيتفرجوا فيا حتى هما سلام. يعني كاين حيت انا كملي كندخل داك اليوتيوب ديالي باش كنشوف النسبة ديال شحال واحد كيتفرج فيا، كنلقى حتى الرجال راه فيهم واحد النسبة تا هما كتفرج. كنقول لكم ها الشابو، ربي يحفظكم، شكرا على المساندة. ايوا صافي البنات هذا ما كاين. اختي كنعاود لكم ما عرفتش علاش ما كنقدرش نصور، كنخاف بنادم يفهمني غلط ولا هادي. كنت بغيت نصور نيت عند واحد السيد الصراحة كان كيصاوب داك سميتو ديال الماكلة ديال برا، وحشمت واخا ظريف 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 بزاف، وحيت ما بقيتش كنصور في اليوتيوب مشى ولات فيا عاوتاني الحشمة وقليت، ولات عندي صعوبة عاوتاني باش نصور، مبقيتش كنصور بزاف، وليت كنحشم. à part الحشمة صافي ما بقيتش عندي ديك الشجاعة ديال قبل باش انني نصور بها، وصافي ما بقاتش بحال قبل. اي والله صعب باش نقول، الله يهديني على اليوتيوب اختي. ايوا صافي المهم عيط لينا مرات خويا على ود الحريره، ولكن يا اختي ما فيا ما يمشي، عكست راه شي 3 سوايع انا برا، 3 ولا 4 سوايع انا برا، مشيت صوت ضفاري ويلاه جينا انا ونسرين بشوية بشوية لحقات عليا. ما عرفت قلها نمشي عند مرات خويا نشربوا حريره ونجي، وما مشيناش حتى الغدا. نقول لها نعيط لها نيت دابا نهضر معاها، نقول لها هذا، نقول لها راه جيت عيانه نبدل حوايجي ونجبد شوية. ايوا صافي يلا المهم باش ما كان كملت لكم الفيديو هذاك، ما كملتوش لكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر. موحى لكم. ايوا صافي البنات هنا كنا مشينا كنا معروضين عند دار خال ماما، كانوا عرضوا علينا، مشينا هكا مجموعين، مشيت انا عرضوا عليا انا وماما ومرات خويا النيت، ومشينا نيت حنا والدراري وداكشي. وهنا كنا في الطريق غاديين، هما ساكنين نيت في عين عتيق، ما بعادينش علينا الصراحة بزاف. صافي المهم مشينا دوزنا معاهم هكا العشية ورجعنا. المهم دازت عشية زوينة الصراحة. Rüzgar gitme. Ben bilerek video çekiyorum. Kıvanç'la. الذين طالع لي الدم حيت غوتت عليه كيميك عليا مدور عليا وجهه. شوف. السلام عليكم. عليكم السلام. هنا ودنا. حيت غوت عليه بريقه، حيت غوت عليه كيدير ليا فيها صعصع. بحال جيت هنا déjà ما عرفتش علاش déjà vu جاتني هاد اللقطة. مازال هادي وبنتك اول مرة. على ود مرت ولدي. هنا البنات ما فهمتش انا مناش، ولكن كنت صورت لكم هنا فيديو ما عرفتش علاش الفيديو ما تسمعش، لقيت الصوت ديالو مشى. مع انا دابا حاليا كنصور لكم بالتليفون ومرات بالكاميرا، حيت الكاميرا الصوت ديالها خاسر اللي مازال ما تصاوبش، ديتها باش تصاوب وحطيتها وداكشي، قالوا لي راه ما كاينش هنا اللي كيصاوب الكاميرات وما كاينش اللي كيفهم في الكاميرات، كيخصني نهبط الرباط لديور الجامع باش نصاوبها تما، لانه تما فين كاين واحد 3 ديال الدراري تما كيصاوبوا الكاميرا. انا خصني نلقى شي وقيته باش نهبط ان شاء الله نديها ونوقف عليها هكاك حتى يصاوبوها ليا، حيت ما يمكن لياش نخليها، حيت الصراحة الكاميرا يعني غالية، مش حاجة اللي عادية، وما نقدرش نتيق يديو لي فيها ال pièces، يديو لي هذا، ما نعرفش، الله اعلم، حيت انا ما عنديش فيها شي مشكل. كاميرا مزيانه، غير الصوت ديالها، والمشكل ديالو اصلا من واحد جارنا، الله يسمح ليه، لا يسمح ليه، كيطير قال لك غادي يحلها باش يصاوب ليا l'écran، زعما يمسحها ينظفها، صدق نظف ليا l'écran، صدق مخسر ليا الصوت، كون غير ما يقاصاش كاع وخلاها هكاك كاع، صدق مخسر ليا الكاميرا بهذا. المهم البنات صافي، كنا قلت لكم كما قلت لكم دوزنا ان شاء الله الحمد لله، دوزنا واحد العشية زوينة، عيطوا لينا هكا، تعشينا، تغدينا معاهم على كسكسو بالتفايه، ودرنا هكا كاسكروط مع بعضياتنا، وجلسنا مجمعنا شوية. وكعارفين المغرب العائلة هكا مرة مرة كيعيطوا ليك وهادي، واخا الصراحة انا ما كنخرجش بزاف صراحة، ولكن المهم كنخرجوا، انا ما كنصورش بزاف حتى فاش كنخرجوا مثلا في العشيات وهادي، كنمشيو عند العائلة ولا كنمشيو عند الجيران، الا لقيت كنصور لقطات هي هذيك، بعض المرات ما كنصور الصراحة، ما عرفتش علاش، ولكن اختكم معاك على التصويره. وكتبوا لي البنات في les commentaires في الانستغرام، هاني قلتي لنا تبقاي تصوري كل نهار، والله ما كرهت، يعني الرغبة ديالي انني ما كرهتش نبقى نصور كل نهار ونشارك معكم des vidéos كل نهار، ولكن الغالب الله وحق الله لا العظيم ما عنديش هذيك، ما كان صافي كنعكز، وبعض المرات كيكون عندي بزاف د الحوايج نصورهم زوينين صراحة، ولكن ما كنشاركهمش. بحال الدراري ملي كيمشيو لل market وكيهضروا معاهم ال market بالمغربيه، كيبقى مول ال market يسولهم انت منين انت هادي صراحة، ولكن ما شنقول لكم ما كنصورش، يعني ما كتجينيش، كنسى ديك اللقطة انني نصور، حيت صافي بعدت عليا الفكرة ديال التصوير وهذا. كنتمنى على الله، المهم دعيو معايا، كنتمنى انني نرجع active، كنتمنى يعني هذه كنبقى نقولها ونعاودها دائما، ما كرهت الصراحة، والارادة ديالي انني نرجع active في اليوتيوب، ولكن انا في واحد الطبع، الحاجة اللي كيبرد عليا القلب منها صافي اجي ما سخن قلبي عليها من الاخرى، وانا اليوتيوب برد ليا القلب عليه، حيت الصراحة يعني شفت منه بزاف الحوايج ماشي هما هادوك، يعني بزاف الحوايج شفت منه، تنفعت منه، ولكن ماشي شي نفع كبير، لانه الضرائب اللي جاوني عليه واللي باقين عليا حاليا، جاوني عليه ضرائب اللي اكثر من داكشي اللي دخلت منه. يعني انا داكشي اللي دخلته من اليوتيوب جاني تقريبا بحالو النص ديالو ضرائب باش نخلصو، يعني بحال ما ربحت والو انا من هذا اليوتيوب كامل، ربحت يعني غير الضرائب هكاك زايدة عليا وصافي، يعني ما كاين لا ربح معنوي لا مادي، لا من ناحية المعنوي لا من ناحية المادي، بجوج بيهم يعني بحال ما ربحت منهم والو. وانا انسانه الصراحة ما كتبغيش تبارطاجي حياتها والخصوصيات ديالها، واضطريت انني نبارطاجي بزاف الحوايج، واخا ما بارطاجيش اكيد كلشي في يوتيوب ما كنبارطاجيش، ولكن اضطريت انني نبارطاجي بزاف الحوايج في اليوتيوب اللي انا اصلا ما كنبغيش نبارطاجيها الصراحة، وما كنبغيش نبارطاجي كلشي يعني، ونهضر على الخصوصيات ديالي، واخا كما قلت لكم راه ما هضرتش على بزاف ديال الخصوصيات، العمق ديال الخصوصيات ديالي ما هضرتش عليهم اكيد، يعني كنهضر غير على حياتي بشكل سطحي وصافي، ومع ذلك انا يعني غير راضية، يعني ما كيعجبنيش الصراحة نعاود الخصوصيات، ولكن مع الاسف في اليوتيوب الناس، يعني الناس اللي كيكونوا متبعين كيبغيو يعرفوا عليك بزاف الحوايج، كيبغيو يكتشفوا، كيبغيو يعرفوا حياتك، كيقبطوا يعني كيكون عندهم فضول باش يتعرفوا عليك ويشوفوا حياتك ويشوفوا شنو كيوقع معاك وشنو كيجرى لك، يعني هادي حاجة عادية، حنا اي واحد يعني كيكون عندنا فضول تجاهه راه كنبغيو نعرفوا عليه كلشي. صافي البنات، المهم كنتمنى ان شاء الله تخليو like الفيديو اللي عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله انا وياكم في فيديو جديد. تهلاو ليا فراسكم، مع السلامة، bye bye، موح عليكم، bye bye.